كي ما عرفش بغا يمثلها، فهمني؟ ما معنى الشخصية ديالو حاليا، فهمني؟ كتبان لنا ام لا، فهمني؟ ربما عنده واحد الطموح في الفن وهذا وهذا كتظهر، بصح هذاك الشيء خص هاد الخشبة يمشي شي نادي ديال المسرح ويفرغ داك الشيء كلشي تما. بصح انا ما بان لي حتى شي الجسد ديالو ما بان لي حتى شي حركة بانه كيجي المسرح. والمسرح هو الوسيلة الوحيدة اللي خصنا نمشيو لها هو الاول باش نتعلموا نقراو الجسد ديالنا. الا ما درتش المسرح انايا غادي نمشي مباشرة للسيناريو، غادي يوقع لي الخلل. معكم خولة من عضوة من جمعية شعلة المستقبل للتنمية والثقافة بمدينة أزرو. اليوم كنتواجدوا بمدينة إفران بمناسبة تنظيم مهرجان الأرز العالمي للفيلم القصير. اليوم استفدنا صراحة بزاف مع الأستاذ عبد القادر اللي في كتابة السيناريو، ومع الأستاذ شرف في الإضاءة وكيفية إداء الصورة. ومرحبا بكم في المهرجان وشكرا. السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير وبخير. معكم إبراهيم مخافي من المكتب المسير لمهرجان الأرز العالمي للفيلم القصير. اليوم دوزنا واحد جوج ديال الورشات اللي استفدنا فيهم بزاف بزاف. الورشة الأولى كانت عبارة عن ورشة لكتابة السيناريو من الأستاذ والدكتور عبد القادر. كذلك دوزنا ورشة تحكي لنا على الصورة وأهمية الصورة في صناعة الفيلم السينمائي الذي كان من تأطير وإشراف الأستاذ شرف الدكتور وكذلك الأستاذ الكبير ديالنا. كنشكروا بزاف المكتب المسير لمهرجان الأرز العالمي للفيلم القصير وكذلك كل الشركاء وكل الفعالين في هذا المنتوج الخالص، المنتوج الفني الخالص، لأنه كيكون شبابنا وكيكوننا حنايا كشباب وكمنطقة كسكان منطقة مدينة إفران عفوا، باش نقدروا نفعلوا الفعل السينمائي في الإقليم ديال إفران. شكرا. اللي كنمشيو نطلعوا على اوديب ماريكان او الكتابة ديال سوفوكليس، ياك في الكتابة المسرحية واش عندها علاقة ديك الدراماتورجيه ديال ديك الوقت، واش عندها علاقة بالسيناريو، ياك؟ ولا حيت ملي كنشوفوا حنايا les détails تاع الكتابة المسرحية اللي كنلقاوها مثلا مشينا الكلاسيكية القديمة اللي كتلقى فيها الحبكة. السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم يونس الزواق، مؤطر في جمعية شعلة المستقبل للثقافة والتنمية مدينة ازرو. اليوم الحمد لله استفدنا من عده ورشات مع الاستاذ عبد القادر في فن كتابه السيناريو، واستفدنا ايضا مع الاستاذ شرف في مجال الصورة وماكياج وشحال من حاجة، وصراحة استفدنا مزيان وكنشكرهم كنقول لهم شكرا جزيلا. شكرا. السلام عليكم، الاسم منال الطاهري. اليوم حضرنا ورشات في المهرجان العالمي للفيلم القصير النسخة 24. استفدنا في ورشات مع الأستاذ عبد القادر في طريقة كتابة السيناريو، وكذلك ورشات مع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا شاب من الجالية السورية المقيمة بالمغرب. اليوم جينا لمهرجان إفران اللي كيهتم في المجال في السينما وكل ما يتعلق في ما هو الثقافة. خلاص استفدنا من الورشات اللي اعطوها الاستاذ شرف والاستاذ محفوظ والاساتذه الاخرين، وبصراحة التفاته زوينة هنا في هذه المدينة السياحية الجميلة مدينة إفران، وكان حضور وازن من كل الاقطار العربية حتى الأجنبية والإفريقية، وكانت عدة ورشات وفرق وازنة من التراب المغربي. وكنشكر إدارة مهرجان الأرز العالمي للفيلم القصير على هذه الفرصة اللي كتشجع الشباب في ممارسة العمل.